ازيكم عاملين ايه؟ معاكم أميرة من كريمة ستور. النهاردة عايزين نعمل مع بعض تأثير موجات البحر. هنبتدي نجهز اللوح بتاعنا ونحطله طبقة مبدئية علشان نتأكد ان هي بتعزل تماما كل اللي هيتحط فوقيها، وكمان الخشب هيشرب منها شوية فيديله ثبات، ونضمن ان الطبقة دي عمرها ما تنفصل. انا خلطت الألوان واخترت الدرجات اللي انا هحتاجها. بعد كده بدأت ان انا احطهم بالترتيب، وعارفة ان انا هسيب مساحات من على الأطراف علشان اعمل حساب الحاجات اللي هتدلق وهتروح على الأطراف بعد شوية، فمش محتاجين ان احنا نطلع بزيادة. تأثير الألوان في الأول ممكن ما بيبانش، بس بعد كده هيبان حلاوتهم باستخدام المسدس الحراري اللي جبناه من شركة انكو من سوق دوت كوم. ولو ما شفتوش الفيديوهات دي قبل كده ارجعوا لباقي الفيديوهات على قناتي، هتلاقوا فيها كل التفاصيل. كل الألوان وكل الريزن من شركة واحدة، هي كالر ريزن. هتلاقوا الصورة بتاعتها موجودة كمان شوية. عايزة أفكركم كمان إن الأبيض تأثيره رهيب جدا في الأمواج في النهاية. أنا استخدمت نوع ريزن اسمه كليروكسي، بيكون مناسب جدا للوحات والإكسسوارات والحاجات اللي بتحتاج صب سمكه رفيع أو حاجات مش سميكة قوي. معلش أنا كان عندي مشكلة في الارتفاع بتاع اللوحة، إن هي كانت كل شوية بتيجي بميل، فخلينا كلنا نتأكد الخطوة اللي جاية ان السطح اللي احنا بنشتغل عليه مستوي، مفيهوش ميل بنسبة كبيرة قوي ان هو يخلي الألوان تتدلق من على ناحية واحدة. حبيت ان انا اخد النجوم اللي كانت موجودة عندي باللون الفضي ودهنتها باللون الذهبي، واستنيت لما نشفت عشان استخدمها في اللوحة، وده الشكل النهائي. اتمنى يعجبكم.